حاجه برضو في موضوع عبد الله السعيد عشان ما ننساش، عشان الناس اللي يعني بتتابعنا. نادي الزمالك ما زال مصرا من خلال رئيسه انه عبد الله السعيد وقع، وانه مصوره فيديو صوت وصوره وهو بيوقع، وقال هعلن عن كافه التفاصيل دي يوم السبت اللي جاي، وانه هو ماضي على حاجات كتير جدا وعلى عقود لصالح نادي الزمالك. هنشوف هل الكلام ده يوم السبت سيتم الاعلان عنه فعلا ولا لا، وانه اللاعب هيكون موقع او وقع على نادي الزمالك ولا لا. هو ده اللي احنا هنعرفه.